السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. ربنا يعودها على المسلمين يا رب بالخير والبركة. يا جماعة الخير، الناس تحب الناس والناس تحب الخير للناس، وفلان عنده وأنا ما عنديش، لا، ده كلام غلط. لما يدي الكل ربنا، خليك مع الله. والرسالة اللي نبغى نوصلها، الرزق على الله مضمون، وربنا يرزق الجميع ويوفق الجميع يا رب، وربنا يعود علينا وعليكم بخير. ويا جماعة الناس يعني المفروض تحب الخير للناس. فلان عنده ربنا يزيده، وربنا يقول لك وانت لك المثل. يعني مش تقول ده عنده وانا ما عنديش، ده مسكين وانا عندي وده ما عندوش، لا، خلي يا عم كله لما يعطيه ما يعطيه ربنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.